السلام عليكم. مرحبا بكم في القناة. معكم الكوتش ياسين البرناوي. اذا كانت هذه اول مره كتشوفوا هذا الفيديو ما تنساوش تعملوا تعليق، ما تنساوش تعملوا اعجبني الى عجبكم الفيديو طبعا، وما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد باذن الله وتستافدوا. وكذلك ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو هذا في وسائل التواصل الاجتماعي، فيسبوك، انستغرام وتيك توك. هذا الفيديو هذا غادي يتكلم على واحد الموضوع اللي انا شخصيا كنعتبره، ما نقولكمش مرض العصر حيت ما كتعجبنيش كلمه مرض، ولكن غنقول لكم واحد المشكل ديال العصر اللي هو الحشومه. كنقولوا في الدارجه المغربيه ديالنا حشومه مرض الشيطان. القضيه ديال الحشومه هو واحد المشكل كبير اللي زاد تفاقم بالنسبه لنا حنايا في المجتمع. رجعنا كنلاحظ ان شويه كنشجعوا في الحشومه، وكاين شي امور اللي هاد لي جينيراسيون اللي ما جا واللي ما اللي موراها واللي قبل منا تشجعت في هذيك القضيه انك تكون كتحشم. علاش؟ لان حنا كمجتمع مغربي حنا مجتمع اجتماعي، مجتمع يعني كوميونيتي، ماشي فحال مثلا مشيت لالمانيا ولا مشيت للسويد ولا مشيت للدنمارك. هادوك مجتمع انديفيدوال يعني فردي، يعني كل واحد بوحدو، كل واحد في الدار ديالو كتجبر اخر كيشوف بوه على عامين على 3 سنين على. حنايا كمجتمع لا، حنا كمجتمع كنعيشوا في وسط العائله، في العيد الصغير في العيد الكبير في المناسبات، عمك حبيبك خالك، يعني كاين واحد التلاحم العائله. وكذلك في الحومه الدراري ديال الحومه كيلعبوا. مي هذا الشيء كاين ديال العولمه الثقافيه اللي انتشرت انطلاقا من وسائل التواصل. اذا كنتي جالس في القهوه وقنطتي كتفرض عليك تهضر مع ديك السيد اللي حداك، ولكن اذا كان عندك التليفون فيه فيسبوك، فيه انستغرام، فيه يوتيوب، فيه تيك توك، غتفرج فيديوهات من فيديو مور فيديو، فيديو مور فيديو، وتشاطي مع الناس اللي معاك، دخلتي في واحد منطقه الامان. وبالتالي انا في الراي ديالي هذا الشيء يشجع على الحشومه، لان سهل اننا حنايا ما نهضروش. التكنولوجيا كتساهم في الحشومه. انا ماشي ضد التكنولوجيا، ولكن خصنا نحضيو راسنا. كيفاش ما بقاش نحشم؟ غنوريكم الطرق اللي هي تسهل لكم هذه الطريقه. اولا خصنا نعرفوا منين كتجي الحشومه. قبل ما نعرفوا حاجه، الا ما عرفناش منين كيجي، واخا ما نقدروش ندخلوا في الديتاي، الا ما عرفنا كيجي اي صعب علينا نعرفوا كيفاش. الحشومه هي واحد الحاجه ماشي هيدا والسلام، انا ما خصنيش نهضر من الناس ولا انا ما نخاف مع الناس. الحشومه هو واحد النوع من الخوف من شي حاجه. غالبا كيكون اما خوف من الرفض، يعني كتخاف ان هذاك السيد هذا غادي يرفضك، غادي يقول لك لا. خوف من النقد، كتخاف هذاك السيد هذا غينتقدك. كاين واحد النوع من التشاؤم انك تتوقع واحد النتيجه سلبيه، وبالتالي هذاك الخوف هذاك كتسقطو على الاخر، كتقول اللهم ما نهضرش وما يوقعش هذا الشيء، حيت اذا مثلا هضرت معاه ممكن ينتقدني، ممكن يرفضني، ممكن ما يهضرش معايا. وبالتالي العقل الباطن شنو كيقول الا ما درنا والو ما يوقع والو، اللهم ما ندير حتى شي حاجه. الانسان اللي كيكون كيثيق في راسو او اللي كيامن عنده الكاريزما، وانا درت واحد الفيديو على الكاريزما شوفوه، كيكون تايق. وشنو الثقه في النفس؟ هو التوقع ان الاشياء مزيانه غتوقع، توقع ايجابي اللي كتعمر العوره، يعني كتوقع ان ديك السيد هذاك غادي يهضر معاك. هذاك الخوف كيخليك ما دير حتى شي حاجه، يعني ما عندناش وما خصناش. الحلول ديال ان ما تبقاش يحشم الواحد. اول حاجه بالنسبه للانسان اللي كيحشم راه كيكون داكشي انكونسيون، يعني مثلا هو كيكون باغي يهضر وباغي، ولكن ملي كيتحط في ديك السيتوياسيون كيتبلوكا، الهضره ما كتخرجلوش. كيقدرش يشوف في الناس، كيشوف لتحت، كتجبرو رجع حمر. او البنت مثلا خصوصا السيتوياسيون اللي فيها بزاف د الناس ولا لا بريسيون. هذا ما يعنيش بالضروره ان خصك تكون اجتماعي وكتهضر مع الناس. مزيان الانسان يكون بوحدو ويستمتع بكون بوحدو، ولكن الخوف من المواجهه حتى هي كتدخل. اذا انا نعطيكم كيفاش تقدروا مثلا تبقى تحشم. اول حاجه دير بيبليك سبيكين. شنو بابليك سبيكين؟ بابليك سبيكين بالونجلي هي فن الخطابه، يعني كنقصد لك انك كطيح في حاجه كبيره بس ديك الحاجه ستيتوا كتبان لك والو. انت مثلا كتحشم تهضر مع 2-3 الناس، انت غتحط راسك في موقف ان غتهضر مع 10 الناس، ولا هضرتي مع 50 الناس 100 الناس، ديك 3 غترجع واعره. ان ديك الخوف من رفض القبيله كيبقى يبان لك والو. قبيله كبيره مقارنه مع قبيله صغيره، كنهضر على الجينات ديالنا. اذا دخل جروب، كاين مثلا جمعيات،
كاين تقدر تعمل شي ندوة او تشارك تقدم في شي ندوات، وكاين جروب اللي خاصين فن الخطابه اونلاين اللي تقدروا تشاركوا فيهم. ومني تشاركوا فيهم تقدروا تهضروا قبالة الناس. ملي تبقى تهضر قبالة الناس تهضر تبان غتبقى تنقص لك هادشي. اول مره عاد تخلع غادي يوقف لك الهضره ما عاد تخرج لك شي، يمكن تبلوكا ماشي مشكل عادي. يعني بحال ديك الفيلم ديال ايمينيم ديك 8 مايل اللي كان اول مره بغى يصبر الميكرو تبلوكا ومشى كيتقيا. نفس الشيء عادي، ولكن شويه بشويه تبقاو تفوتوا منطقه الامان. يعني كتقول لكم كما كنقول لكم كتعملوا واحد الحاجه كبيره باش واحد الحاجه صغيره كترجعكم والو. الحاجه الثانيه، الا كنتي في واحد السيتوياسيون اللي انتينا كتخاف تحشم، عدل قاعده ديال كنسميها 3 ثواني. شنو هي قاعده 3؟ غتحسب من 1 2 3 غتكون مشيتي وهضرتي جبدتي الهضره. كيفاش؟ يعني كيكون واحد ما كتعرفوش وانت خصك تهضر معاه وانت حشمان، 1 2 3 وديرها. هاد الطريقه نفعتني انا بزاف. بعض الحالات كنعمل 5 ما كنت كنغش 1 2 3 4 5. علاش؟ لان ملي كتسنى فوق 3 ثواني العقل ديالك الخوف كيبدا. الجسم ديالك العقل اش كيقول؟ مادام كاين الخوف راني ندير اسباب، كيبقى يعطيك اسباب اسباب اسباب. لا حق السيد غادي يقلب، حق غيقول لي غيدير لي، حق غيدير لي، كتبقاو ديك الافكار. اذا انت قبل ما يجيو ديك الافكار وطي الفرصه كتكون تما كتهضر. الحاجه الثالثه اللي غنقول لكم هي غادي تشد وغادي تشبر الاعتقادات ديالك. غتقول شنو هي الافكار السلبيه ديالي على هاد الناس هادو. يعني علاش انا مثلا خصني نهضر؟ الناس غادي يدوروا فيا، غادي مثلا الناس غادي يقلبوا فيا، ما نعرفش ما نهضر عن التبروكه. كتبهم في ورقه ودير العكس ديالهم. مثلا اذا قلت الناس غيدوروا فيا الناس غادي يشكروني، الا قلت ما غادي نتبلوكا غادي نتطلق. وغادي تشبر ديك الورقه ديك الافكار الايجابيه وغتبقى تقراهم كل نهار لمده 21 يوم باش كيدخلوا في العقل الباطن، وديك ساعاتي غادي تعاونك بزاف. الحاجه الرابعه اللي كنقولوا هو حاول تجبد الهضره مع الناس اللي هما يعني يكون في قهوه او يكون في حتى في الزنقه ولا يكون في اي بلاصه. جبد الهضره مع شي واحد ما كتعرفوش. حاول تسانس العقل الباطن ديالك على ديك عدم الخوف من سترينجر، الخوف من الناس اللي ما كتعرفكش. هذاك شويه بشويه حتى هو غادي تسانس عقلك انك هذا الشيء غيرجع عندك عادي، وبالتالي واحد اللي هو اللي كتعرفو صاحبو صاحبك غيرجع عندك سهل. طبعا خصنا الوقت. زعما جبد اي هضره. السلام عليكم، الحراره اليوم تفرجتي الماتش ديال البارسا البارح؟ انت رايك في هذا الشيء ديال ايران ضربوه؟ اي حاجه اي موضوع ما كيهمش، يقدر يكون موضوع كيعجبك. هاد القضيه انا كنديرها شخصيا ملي كنكون في دي سيتوياسيون اللي كنكون مع واحد السيد ما كنعرفوش، كنقول اي جمله ملي كنحس ديك الجانب فيا، لان انا ماشي بيرفكت، ديك الجانب فيا ديال شنو غنقول شنو غندير، كنسيب شي جمله كنجبر هو بيدو كنتسناها. كنقول له ومثلا الحراره اليوم بصح الحراره قالوا هاد اليومين كنبدا نجبد الهضره. دونك سيب جمله ما تسناش البيرفكت، لان لا بيرفيكسيون الكماليه هي اللي كتخليك خصك تقول ديك الهضره ديك الجمله اللي ضروري ما تخرج لك. دونك بعض المرات خصك تحيا في سيتوياسيون ما توجدش. حتى انا انسان بيدي كان عندي مشكل كبير الكماليه البيرفكسيونيزم، وكنعرف حتى ملي كنصور حتى الفيديو بعض المرات دابا كنصور كنقول شنو غادي نقول بعض المرات كنقول عرفتي عندي الفيديو الافكار يخرجوا لي، لان درتها لي وبقيت كنوجد بزاف ما عمري ما غنديرو. هذا ما كيعنيش انا كنوجد شي ما يكون شي موضوع خصني نبحث عليه ولا خصني. بعض المرات العقل خصك تبقى تسمع له في اي حاجه كيقول لك، لان العقل ما كيكونش في اللحظه. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم. ما تنساوش تعملوا لايك وديروا تعليق الراي ديالكم، انا غادي نجاوبكم. وشاركوا هذا الفيديو في مواقع التواصل فيسبوك انستغرام كذلك، وما تنساوش تشاركوه في تيك توك مع اصحابكم اللي حتى هما كيحشموا.